حمود منصر. حمود، 96 قتيل حتى الساعة و300 جريح. دعني أبدأ بالضحايا البشرية، هل ممكن أن يزداد هذا الرقم؟ تم تأكيده قبل قليل وربما يزيد، لأن هناك بعض عشرات الإصابات حالتهم حرجة، وتم توزيع الضحايا لا سيما الجرحى على مختلف مستشفيات الحكومية وغير الحكومية في صنعاء. أقول حالة من الهلع كما لاحظتم في الصور، أن حالة من الهلع والرعب الذي تشاهدونها في الميدان هي أيضا انعكست داخل المجتمع اليمني نفسه، باعتبار أن هذه العملية عملية كل نوعية غير مسبوقة، عملية استهدفت وحدات الجيش والأمن، وهي الوحدات التي يفترض بعدم اختراقها، وأنها في إطار جغرافي محروس لاستقبال قيادات الدولة العسكرية والمدنية، وأيضا الضيوف من الدبلوماسيين الأجانب الذين كان ينتظر أن يتم استضافتهم غدا. أن يصل العمل الإرهابي بهذا الحجم إلى هذا الحيز الجغرافي المسمى بميدان ال70، ميدان العروض العسكرية، فقد أثار خوفا شديدا في داخل المجتمع اليمني من أن تتكرر مثل هذه العمليات. وأقول أن لا تزال، أعتقد أن العملية أو عملية تقييم الأضرار مستمرة، التحقيق أيضا جاري. هناك بعض الشائعات التي يتم تداولها، شائعات لا صلتها بالحادث وطبيعة الحادث بعيدة. البعض يقول هناك ربما قذيفة سقطت، هناك نفي شامل وقاطع لوجود مثل هذا النوع. مثل هذا المؤكد دائما من المصادر الأمنية والاستخباراتية والعسكرية المتواجدة في الميدان أنها عملية انتحارية لشخص كان طب طالما عملية انتحارية، هل تشير المصادر أيضا إلى أنها ربما تحمل بصمات القاعدة، خاصة في ظل الحملة الأمنية المستمرة من قبل الحكومة الجديدة على القاعدة؟ كثيرون من المراقبين والمحللين والخبراء يشيرون إلى أنها تحمل بصمات القاعدة، حتى كونها عملية انتحارية من هذا النوع. لكن أقول حتى الآن لم يصدر موقف أو بلاغ أو بيان رسمي يؤكد هذا الاتهام للقاعدة. وأيضا لم يصدر من القاعدة التي عودتنا خلال الأحداث الأخيرة أنها تتبنى عمليات خلال ساعات، كما حدث بالأمس أن تم إطلاق النار من قبل مسلحين مجهولين على 3 من الخبراء الأمريكيين في مدينة الحديدة في محافظة الحديدة غرب اليمن. ورغم التحفظ الذي جرى من قبل الأجهزة الأمنية وأيضا من السفارة الأمريكية، إلا أن القاعدة تبنت في بلاغ رسمي الليلة الماضية إطلاق النار على الخبراء الأمريكيين. فأقول نحن بانتظار موقف من القاعدة أو من السلطات الرسمية. يعني أمامي الآن حقيقة أحد وكالة الأنباء تشير إلى أن مصدر إعلامي في تنظيم القاعدة أكد في تصريح أن القاعدة تقف وراء العملية الانتحارية التي استهدفت قوات الأمن المركزي المشتركين في التدريب العسكري. إذن هذا يعني حسب خبر ورد الآن، ولكن هنا الحديث عن الإجراءات الأمنية حقيقة حمود، هذا الاختراق الكبير، يعني إذا كنا نتكلم عن جندي في تدريب عسكري كيف استطاع أن يفجر نفسه؟ ما الرواية التي يتم الحديث عنها الآن؟ في الواقع أن ليس هناك أي روايات تفصيلية عدا أن جندي ضمن التشكيلة العسكرية التابعة للأمن المركزي في إطار هذا التمرين العسكري الكبير فجر نفسه. ما عثر عليه الكل من شاهد وعاين أن آثار حزام ناسف، هناك كرات حديدية صغيرة متناثرة في المكان، ربما يعتقد بأنها كانت أيضا ضمن تكوينات الحزام الناسف الذي تم تفجيره ليكون عدد الضحايا أكبر بسبب هذه الكرات الحديدية، وهذا ما نشاهده وما تؤكده نتائج. ولكن كيف لجندي أن يقوم يعني بلبس حزام ناسف والدخول؟ أليس هناك تفتيش؟ أليس هناك هذا يكشف فعلا، وهذا هو الواقع الحال عن حالة من الهشاشة الأمنية نتيجة الانقسام داخل المؤسسة الأمنية والعسكرية. الحالة الانتقالية التي تمر بها اليمن، تعرفون أن بعض قرارات الرئيس عبد الرب منصور هذه لم تنفذ أو أنها معرقلة نفذت جزئيا حتى الآن في إطار التعليمات العسكرية. القيادة اليمنية الجديدة لا تملك السيطرة الكاملة على الوحدات العسكرية والأمنية، وأيضا هناك توزيع مخيف كان للأسلحة من مختلف الأطراف المتصارعة على جوانب، على مدنية وأيضا غير مدنية. أقول أن هناك وضع أمني لا يحتمل، وهناك هشاشة كبيرة،
وبالتالي فاعتقد ان القياده اليمنيه الجديده امام تحدي حفظ الامن في صنعاء وتحدي مواصله الحرب على دعني اشير ايضا حمود بانه يعني حسب الوكاله بأنه مصدر إعلامي في تنظيم القاعدة يؤكد بأنه القاعدة تقف وراء العملية الانتحارية، ويؤكد المصدر أيضا أن العملية نفذت بواسطة جندي تم تجنيده لصالح القاعدة، نفذ العملية بحزام ناسف يحوي على 13,000 شظية بحسب المصدر، وأنه يأتي انتقاما لما سماها جرائم قوات الأمن المركزي في حق القاعدة واليمنيين حسب المصدر يعني الأول. عموما كانت الأجهزة الأمنية حذرت قبل أيام من عملية انتحارية لتنظيم القاعدة تنفيذها في صنعاء. طب إذا كان هناك تحذير لماذا لم يتم اتخاذ إجراءات؟ أعتقد أن الأجهزة الأمنية أيضا لا تزال مخترقة بعض عناصر القاعدة في ضوء هذا التحذير، خاصة وأن الأجهزة الأمنية وقيادات الأجهزة الأمنية أيضا لم تتخذ خيار ايديولوجي وفكري واضح تجاه تنشئة وتربية الجنود تربية بعقيدة نظيفة وبعقيدة بعيدة عن التطرف. فأقول أنها بحاجة إلى إعادة صياغة وهيكلة الجيش والأمن وإعادة صياغة العقلية العسكرية والأمنية، لأن هذه ليست أول عملية اختراق، هناك أنباء عن اختراق في أجهزة الاستخبارات اليمنية من قبل القاعدة، هناك تداخل كبير، وأعتقد أن الدول الحليفة والمشاركة مع اليمن في الحرب على القاعدة تدرك ذلك وبدأت أيضا تلاحظ ذلك، وهذا يجعل الأجهزة الأمنية اليمنية أمام اختبار جديد في ضوء العملية الجديدة وفي ضوء هذا الاختراق، لأن ليس اختراق. طيب أحمد دعنا يعني نبتعد قليلا عن التحليل لأستفيد منك ميدانيا. معلومات تقول بأنه اشتباكات سمعت في محيط معسكر الأمن المركزي عقب التفجير الانتحاري، إلى أي مدى هذا الكلام دقيق؟ هذا غير مؤكد، هذه المعلومات غير مؤكدة عن وجود اشتباكات. كل ما أصيب بما حدث هو حالة من الهلع والخوف، ثم عاد الجنود ليحيطوا لانتشال أو إسعاف الجرحى وانتشال الجثث وإشلاء الضحايا، ولكن حصل انتشار أمني وغلق بالمكان للمداخل المؤدية إلى الميدان، وهذا إجراء طبيعي يتم اتخاذه في أي حادثة مماثلة. ولكن عن اشتباكات ليس هناك أي معلومات عن حدوث اشتباكات على الإطلاق. تم نقل المصابين إلى مستشفى السبعين صحيح حمود؟ هل هناك مستشفيات أخرى؟ تم نقل الجرحى والقتلى الى مستشفيات الثوره العامه، هي مستشفى الثوره العام، المستشفى العسكري، مستشفى الشرطه العام، والمستشفى الشرطه التابع للامن المركزي، وعدد من المستشفيات، مستشفى 48 التابع للحرس الجمهوري، المستشفى الجمهوري، اقول الى عشرات المستشفيات الرسميه الحكوميه والخاصه، ولا نتحدد اي مستشفى كان. كل مستشفى يتوفر فيها سعه لاستقبال الضحايا كان يتم نقل الضحايا اليها. طب هل القتلى والجرحى جميعهم من الجنود أم هناك ضباط كبار لم يعلن عن أسمائهم؟ هناك دائما الذين يشاركون في العروض وفي التشكيلات الصغيرة هذه لا يكون، ربما يكون هناك ضباط وضابطين أو ثلاثة من يقودون السرية، لا يتعدى ذلك. ليس هناك ضباط كبار ولكن هناك ضباط صغار بالإضافة إلى الجنود. طيب الآن ما الإجراءات التي يعني اتخذتها الحكومة اليمنية حقيقة بعد هذا التفجير؟ هل هناك إجراءات معينة؟ إجراءات على الأرض ليس هناك سوى إجراءات احترازية، أقول في نطاق معسكر الأمن المركزي وميدان السبعين اللذان يقعان في نطاق جغرافي واحد بعد تطهير المكان الحادث. والآن كل العناء أو الجهد يتركز حول الجرحى، وأيضا عمل إحصائية بالضحايا وتقييم الضرر. ولا شك أن أجهزة التحقيق باشرت التحقيق، لكن حتى الآن لم يصدر منها أي شيء سوى المعلومات الأولية المتعلقة في نتائج الانفجار. طيب عندما نقول بأنه التفجير حصل من انتحاري فجر نفسه، هو جندي كان يشارك في هذا العرض، هل من معلومات عن هذا الجندي تحديدا حمود؟ حتى الآن ليس هناك معلومات صادرة، ربما حتى الآن هو يجري البحث والكشف عن هذا الجندي بعد أن قتل العديد، يجري أنه مزقت يعني جسد الجندي هذا الانتحاري تحول إلى قطع صغيرة جدا، ملابسه تحولت إلى أيضا أشلاء أو خيوط، توزعت إلى خيوط كما. فأقول أنه الآن يعني ليس هناك معلومات. الجهة الوحيدة التي تملك معلومات أو تستطيع أن تكشف عن مزيد من التفاصيل هي الأمن المركزي، وهذا ما ينتظر أن يصدر عن قيادة الأمن المركزي من معلومات حول خلفيات هذا الجندي وكمفترس التحاقه بالجندية في الأمن المركزي وسلوكه إذا كان ايضا كان هناك ملاحظات عليه، فهذا يتوقف على ما سيصدر عن قيادة الامن المركزي. شكرا جزيلا لك حتى الان من صنعاء مراسلنا حمود منصر.
طبعا وافيتنا بآخر التطورات